ازيكم عاملين ايه؟ هعمل معاكم كبده اسكندراني بطريقه جميله جدا ولا فيها اي زفاره ولا اي حاجه. ده كبده انا متبلاها، بقالها ساعتين بفلفل. متبلاها فلفل وثوم وكمون وكزبره، يعني فلفل قرن فلفل وكون فص ثوم وحبه كمون وحبه كزبره ناشفه، وبقالها حوالي ساعتين ولا كده في التلاجة. انا الكبده ما بغسلهاش لان طبعا الكبده لما بتحطها ميه الزفاره بتزيد فيها اكتر. الطريقه دي جميله جدا للكبده. هعصر عليها ليمونه، معايا ليمونه كامله هعصرها عليها، بتشيل اي ريحه زفاره. طبعا ده اي حاجه فيها حديد، الليمون ده بيثبت الغذاء بتاع الكبده، لان طبعا الكبده بيبقى فيها حديد، فالليمون طبيعي بيثبت اي حاجه فيها حديد، فبيثبت الغذاء بتاعه. عصرت ليمونتين اهو، ليمونه. طبعا التتبيله دي بتدي للكبده طعم جميل جدا، اللي هي الفلفل والثوم والكزبره والكمون وشويه ملح صغيرين. لما تسيبوهم فيهم ساعه او اتنين او كده بتدي طعم جميل جدا للكبده، يعني طريقه جميله خالص لتتبيله الكبده، وما بتخليش فيها اي زفوره ولا اي حاجه من دي. ومعايا طبعا بصل متقطع جوانح كده، ومعايا فلفل برضو. طبعا حطيت الزيت على النار دوبك حاجه بسيطه، مش بحط سمنه. ومعايا ده دهن، انا ما بحطش سمنه عشان خاطر بحط الدهن ده عشان خاطر مش تبقى مدهنه خالص. الاول الدهن ياخد تشويحه كده الاول. هنزل بالبصل، كميه البصل ده بقى حسب راحتك. البصل مش كتير ولا حاجه، بس يعني هو البصل بيبقى في بتاع الكبده بيبقى طبعا احلى من الكبده كمان. يعني انا بحب اكتر البصل لان احنا طبعا بنحبه في الكبده، طعمه هيبقى احلى من الكبده فبنحب ناكله. هتاكل اصلا يعني هيحس معايا برضو. طبعا اول البصل ما يوصل معايا المرحله دي بروح عامله مبخراه كده عشان برضو ادي الكبده صدمه. اروح نازله الكبده كده. ادي الكبده الاول صدمه كده. كده الحته جميله جدا، يعني كده الحته والله تحفه. ريحه التتبيله اللي انا حطاها الكبده دي بتخلي ريحتها جميله جدا، وبالذات لما نحط طعمها. دي افضل طريقه انا بعمل بيها الكبده الاسكندراني، بتطلع طعمها احلى من بتاعه المحلات كمان. هتاخد صدمه. هنزل بقى عليها بمعلقه كمون، معلقه فلفل اسمر، ربع معلقه بهارات، دي 7 بهارات، حبهان وجوز الطيب، معلقه كزبره. الكزبره بتبقى جميله جدا في الكبده. هنجيبها طبعا كده ونحطها كده. هنبدا هنبدا كلها بقى البصل في الكبده كله بعض كده برضو، هنسيب برضو مع بعضه.
التوابل اللي انا بحطها دي بتديها طعم تاني خالص. يعني مش قادره اوصفلكوا وش الكبده عامله ازاي دلوقتي. طبعا فلفل بحطه في الاخر خالص. انا حطيت الفلفل والكبده تبقى استوت. الفلفل بحطه في الاخر عشان خاطر النوع بيتحرق بسرعه. الكبده طبعا ما بحبهاش تاخد نار كتير عشان بتنشف. لما بتقعد على النار كتير بتنشف. يا دوبك بس تبقى نص سوا. طبعا بعد ما استوت معايا اهي احلى طاسه كبده اسكندراني. هي لونها مش غامقه كده، الكاميرا هي اللي مغمقاها، بس هي جميله جدا ومستويه معايا وجميله. جربوا الطريقه دي فعلا هتعجبكم جدا.